يطلع الطربوش وما يجي طرابيش. بيقولوا لك الوضع تمام، لك عمره ما يعيش. طرابيش وطرابيش العالم ماشي تنفيش، طرابيش وطرابيش العالم ماشي تنفيش. بدنا نحكي بصراحة، ما بدنا نلطش تلطيش. طرابيش وطرابيش. أنا بمشي بعكس السير، ما فرق معي. أنا بمشي مع السير وبعكس السير. غرقونا حتى يفوشوا، كل واحد همه طربوشه. غرقونا حتى يفوشوا، كل واحد همه طربوشه. من جيبتنا يزيد قروشه، والشعب مطنش تطنيش. طرابيش وطرابيش. في ناس اللقمة محرومة، عالم شبعانة ومدخومة، بلبنان القصة محسومة، المعطر عمره ما يعيش. بعده عم ينخرنا السوس، وحتى يخلص هالكابوس لازم تتغير هالروس، مش تتغير الطرابيش. طرابيش وطرابيش، طرابيش وطرابيش العالم ماشي تنفيش. طرابيش وطرابيش العالم ماشي تنفيش. بدنا نحكي بصراحة، ما بدنا نلطش تلطيش. طرابيش وطرابيش. عمالك لهون، تعال. صوف خليها معك، فاضي كمان خليها بتمك، وبس توصل على الحيوي كبها. يلا عمو، يلا يلا عمو، سلم على بيك، قول له بالغضب. تاكسي. شوف مثل ما خبرتك، التجديد لازم يطال كل شيء بالشركة مني وجر. حلو كتير حلو. شوف فورا بتروح بتشيلي هذا البواب، تعاقد لي مع شركة أمن، بدي شوف بدلة كحلية، عصاية جلد. حلو كتير حلو. ومباشرة عند أبو جميل تبع الكافتيريا بتشيله وبتجيب لي مكنة اكسبريس، كبسة بتعمل قهوة، كبسة بتعمل شاي، كبسة بتعمل نسكافيه، بدي اسمع. حلو كتير حلو. نجيب السكرتيرة، شيليها شيليها شيليها، جيب لي محل السنترال، بدي اسمع اهلا بكم في الشركة، اطلب رقم التحويل الداخلي. حلو كتير حلو. وهلا بتشلي حالك وبتجيب لي محلك كمبيوتر، مكنة تصوير، وساعة دوام. حلو شوي حلو. لا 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 لا، ما تزعل ما تزعل، حتى انا رح يطالني التغيير. حلو كتير حلو. فورا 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 بتشلي هالكرسي وبتجيب لي محلها مقعد جلد وبيبرم. حلو كتير حلو. دافع او خيزرانتين رئيس علم له جنيبه لك شره من شعره. صحتين للاساتذه. صحة صحة. حسبتوه؟ عندي معلم، ولا يهمك، تفضل. شكرا، الله يعوض عليك. الله شو يعوض عليك. الله يعوض عليك؟ 3 كبايات شاي، الكباية ب1500، عطاك 5، بدنا نص، هات النص لهون. انا اصلا الحق علي اللي جبت لك اياهم. حق عليك اللي جبت لي اياهم؟ روح روح شغلتك هيدي. روح روح روح. هيدي شغلتك. ردهم، بدي اعطيك شيء. تك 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 تك. شو يا ابني بدك شيء؟ طبعا. قل لي شو بدك لبيعك، لانه اليوم تعبان بدي سكر وفل على البيت. بيعني؟ نعم. ليش منك خايفان مني؟ وليش بدي خاف منك؟ بركي طلعت حرامي. لا لا لا، مش مبين عليك. لكن شو مبين علي؟ مبين عليك ادمي وابن حلال. شو؟ ادمي وابن حلال؟ نعم. طيب ليه؟ لك ليه؟ ابن حلال. اجت يا أكبر حرامي. شو أكيد أكيد هيدي عملية تبادل سرية. ما في أحلى من إنك تسرق من حرامي. زبالة؟ بيطلع لي زبالة؟ لك شو هالحظ؟ شو هالحظ اللي بيفلق الصخر؟ وقف عندك، ارفع ايديك، ارفع ايديك. فتول على مهلك، على مهلك. فتول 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 فتول. روم. هات، اعطيني كل شيء معك، يلا بسرعة. شو هيك؟ يلا اعطيني. شو هذا؟ شو هذا؟ شو عم تعطيني؟ شو هالحظ هيدا؟ شو هالحظ هيدا؟ شو هالحظ هيدا؟ حل عني، حل عني. سيدنا سيدنا سيدنا. لك شو في؟ أنا جاي أسلم حالي. ليش، مين أنت؟ أنا أكبر حرامي. وأخيرا وأخيرا، شو وين كان فكرك تروح؟ فكرك ما حنقدر نقبض عليك؟ يا عسكري! عسكري! حاضر سيدنا، احترامي. مسك لي أكبر حرامي وزدت لي إياه بالحبس. حاضر سيدنا. شكرا شكرا. الو سيدي، عفوا اني ازعجتك، بس بحب بشرك انه القينا القبض على اكبر حرامي بعد عملية دقيقة ومنظمة من اكثر من كم شهر عم نخطط لها. لقطوا اكبر حرامي؟ لا. شو؟ لقطوا اكبر حرامي. شو يعني؟ يعني راحت علينا. هذا الكبير اذا بلش يقر بيحكي عننا كلنا وبتروح علينا. راح تكر المسبحه كلها. حطي لي الشنطة بالخزانه والحقيني، يلا مشي مشي يا زوجك. الدخان بالسيرفيس بضر بصحة الركاب، معنا حساسية وأزمة. ولك شو بك؟ هلا بعدني مولع على عيني، هلا بعدني اخت سحبة وحدة. والله منك هي تعال لك تعال. هيدي أول سحبة من السيجارة. سحبة يا سحبة إنه بعدها بنيعك. ولك روح أبو الغضب روح، ما بدك، لك روح من وشه، روح. ما بقى فيني اتحمل. صدرنا يا زلمة. روح تنفس يلا. امسك. اسلموا. هلا. شو طنشني؟ على شو يا خيا؟ بدك ترد البيت. ولو ما شفت قد وقفنا على العجقه ووقفنا هون هون. شو انا عملت لك العجقه يا عمي؟ روق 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 روق. هات الباقي. لك ماشي هلا 5000. ولك هات هات الباقي، وقف السيارة لقلك. ما رح بعطيك. بدك تعطيني هلا. لا ما رح بعطيك. شو بدك أبو؟ زيل أنا جاي لك. يلا. 5000 ماشي الحال. ولو عمره ما يرجعوا. ايه هذا، ايه شفت كيف؟ واخيرا يا شباب اشارات السير. ايه بس سيدنا عنا مشكلة. ايه ومشكلة كتير كبيرة. شو هي؟ اوعى تقولوا انه مش لابقين الوانهم على الحيطان. فشر لونهم بعقد، لك بموت ضحك وشكلهم طالع غير شكل. فاذا وين المشكلة؟ المهم بس نعلق ونقول حكي. المشكلة انه ما عم بيضووا. ما عم بيضووا؟ هلا هيدي المشكلة؟ قرش قصة كبيرة. عفوا شو بدها القصة؟ كبسوا الكبسة، فقسوا الزر بيمشي. لا هي مش قصة فقسة وزر. رح بلش انفس هلا. ها شو القصة؟ مش عم تيجي الكهرباء لنضويهم. والعمل؟ بطارية. بطارية؟ بدك نضوي الإشارات على البطارية؟ إيه شو فيها؟ هالأيام كل شيء ماشي على البطارية. خلص انتو اياه، البطارية مش حل، بدها تشريج. كيف بنشرجها؟ شفت؟ ليك سيدنا، ليش ما بنسرق خط كهرباء من عند الجيران؟ نسرق خط كهرباء؟ ايه فكرة، ما هي؟ ما هي؟ طيب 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 طيب، خلينا نشترك بمولد الحي. نشترك بالمولد الحي؟ يا حبيبي، ويبلش صاحب المولد بكره شوي غلي المازوت، شوي بدنا نريح الموتور. لا لا لا، ده مش حل. والحل؟ معقول يضلوا هيك الاشارات منظر ما بيشتغلوا؟ وجدتها، لقيت الحل. انت الاحمر وانت ال orange وانا الاخضر السندسي. احمر orange اخضر، احمر orange اخضر، احمر orange. يا موتوسيكل واقف، لفلاكي يا تبع البسكليت الدور. هي هالكلام اللي عم تحكوه اسمه فلسفة. هلا نحن عم نتفلسف؟ طبعا عم تتفلسفوا وتخرفوا. إذا بدكم فيني أثبت لكم هالشيء. كيف بدك تثبت هالشيء؟ هلا أنتم عم تحلموا إنه يتحسن البلد. معلوم. وعم تحلموا إنه يصير في معكم مصاري وما تعوزوا حدا. أكيد. وعم تحلموا إنه تنزل الأسعار وتعيشوا ببحبوحة وعلى القليل نصير نشحد نحن مبسوطين. معلوم. وإنه تنتهي أزمة البلد ويتفقوا هالمسؤولين والعالم تحب بعضها. يا ريت. وتسود العدالة والقانون ويرجع البلد يزدهر. أكيد. ما سألتوا حالكم إنه هالكلام صعب يتحقق؟ أنا بقول إنه صعب شوي يتحقق. هيدا الكلام صعب كثير يتحقق. إذا صعب كثير يتحقق ليش عم نحكي فيه؟ والله أنا ما بعرف. أنا أنت بتعرف ليه؟ لا والله علمي علمك، نسيت. ما بعرف ولا نسيت. هالشغلات يلي قلت لي اياها منا مشكلة. بس يا حكيم هالشغلات اللي عم تحصل معي هي اللي عم بتعصبني. مشكلتك مش بحالة الغضب، مشكلتك بتوجيه حالة الغضب. كيف يعني؟ يعني بدك تحسبها من ناحية غير ما انت بتشوفها. مثلا يعني إذا العالم تناظفت وكبت زبلتها بالحاوية، تعرف كم عائلة رح تموت من الجوع؟ ما فهمت. يعني كم زبال رح يتسرحوا من الوظيفة إذا العالم تناظفت؟ لك يا خيي، البخشيش هو اللي عم بيطعم العيلة، مش معاش الجرسون. خلاص. والدخان يلي أنت مخنوق منه بالسيرفيس، والسيرفيس مثله مثل الجرسون، يكون مستأجرها. خلاص خلاص حكيم، خبرني شو أعمل، بوس إيدك. وجه غضبك صح. لا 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 لا، هيدي ما بقى بتكبها بالحاوي من هلا ورايح. نحن إذا صارت الأرض نظيفة بتعرف كم زبال بيطلع من شغله؟ كم عائلة رح تموت من الجوع؟ نحن من هلا ورايح وتضامنا بنكبها على الأرض ومنتابع السير ولا نخشى أحد. يلا كبها عمي وروح على البيت. لا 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 لا، كبها على الأرض، كبها على الأرض. يلا على البيت حبيبي. سلم. ها.